وصفه بزاف هايلة. بسم الله. عندي لهنا كيله تاع البيض، ساعات الكاس 240 مليلتر، نص كيله سكر، يعني نص كاس سكر، نص كاس معجون تاع المشماش. المعجون تاع المشماش راح يخلي لنا الوصفة تاعنا تجي معسله وبزاف بنينه. قريصه تاع الملح، كلش بال batteur. نجي لهنا نضيف عليهم zeste تاع الليمون، كاس تاع المارغرين دايبه وتكون باردة. نخلط كلش كيف كيف. نضيف عليهم كاس تاع جوز الهند، يعني la noix de coco، وكاس تاع الفارينه، و deux paquets خميره، وزن الوحدة 10 غرام، يعني ضفت 20 غرام. نخلط كلش كيف كيف، نتحصلوا على هذا القوام. راح نجيب لهنا البلاطو تاعي 30 على 24، درت له papier cuisson، نحط الخليط فيه، نطيبها على 180 درجه غير من التحت، راح تحمر لي من الفوق. sinon اذا شفتوها محمرت تزيدوا شعلوا لها من الفوق. غير طيب لي راح نطليها هكا بالمعجون، نشربها مليح بالمعجون وندير لها la noix de coco من الفوق وتكون واجدة. شوفوا تجي بزاف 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 بنينه. لعشاق جوز الهند غير جربوها راح تعجبكم بزاف وما تجيش كامل ناشفة. الوصفة بالتفصيل على قناتي ماريا كويزين، ادخلوا ما راحش كامل تندموا، جربوا.